هاد الاداة ديال جوجل خرجت لينا حنايا خصيصا للمغاربه. كيف ما كتعرفوا، معظم الادوات ديال التعليق الصوتي بالذكاء الاصطناعي كتعطيك واحد ال qualité ديال الصوت ماشي تلهيه، والنطق ديال الدارجة المغربية ما كيكونش صحيح 100%. اما هاد الاداة ديال جوجل فراه يمكن ليها دير التعليق الصوتي بحال كيما كنهضر معاك دابا، وهذا الشيء كامل فابور. اجي معايا نشرح لك كيفاش حتى انت تستافد من هاد الاداة فابور. اول حاجه، كتجيو ل Google AI Studio، كتكليك على chat with models، كتلقى هاد ال features، كتكليكي على audio، كتكليكي على Gemini 2.5 Pro. هنا عندك جوج ميزات، عندك multi speaker، يعني جوج متحدثين، وعندك single speaker، يمكن لك تضيف اكثر من متحدث، وهنا فين كتحط التعليق الصوتي ديال كل speaker. اجيو نجربوا دابا غير بال single speaker. غادي نعطيوه هذا التعليق الصوتي ديال رايبي جميله، نكليكيو run. هنا عندك بزاف ديال الاصوات، يمكن لك تختار منهم اللي عجبك. اجيو نسمعوا دابا التعليق الصوتي اللي دار لينا. رايبي زوينة بزاف، مذاقها منعش ومتوازن، القوام ديالها ناعم والنكهة كتبان من أول رشفة. اختيار مناسب اللي باغي مشروب لبني بارد وبمذاق غني وثابت. كيف ما شفتوا، النطق ديال الحروف 100% مغربي. commenter اي حاجة وغادي نرسل لك ال lien ديال هذه الاداة حتى لعندك.